اسبانيا الى المانيا منهايم. حمودي خبصني المطعم والمطعم، وقال المطعم بمنهايم وحكى المطعم بلوتفيكس هافن. تعالوا خلينا نشوف المطعم. حمودي خابصنا بالمطعم. ادري انا جوعان باسبانيا، ما عندنا مطعم عراقي، وانت من هناك تنشر وتنشر. يا اخي مريدكم تجون على مطعم عراقي يستاهل انه واحد يسوي له دعاية ويسوي له اعلان واكل مرتب. زين. زين، شوفنا المطعم. تفضل، يا اهلا وسهلا، تفضل. والله مرتب المطعم، ها، كله قعدات اصيلة وديكور وفد شيء. مو؟ top فد شيء والله. زين، احكي لنا عن الاكلات والمطعم. شوف سيف، اول شيء اهلا وسهلا بيكم متابعينك. المطعم هو مطعم عراقي، ادارة كرديه، تعرفون انتم اخواننا الاكراد يعني اكلهم وترتيبهم مضبوط ومرتب. اول شيء المطعم بي المشويات العراقيه، الكباب والتكه، القاص، بهواي شغلات، يعني مثلا عندك القرمه، عندك البرياني، عندك تعال خلينا نشوفكم انتم اذا تريدون تحبون. تمام. شوفون عندهم الدجاج، عندهم القص العراقي. اهم شيء القص شغال، ها. اي، احنا شوي جيتنا متاخر انت. لا، هو عادي، ماكو مشكله. راح احنا نعطيك بعض الصور. ايه. عندهم المشويات، تعال خلينا نشوفكم المشويات. طيب، شوف باوع شباب، هنا عندك المقبلات اللي موجودة عندهم كليتها موجوده، وانواع الرز والتمن. اوه والله حلو، القوزي العراقي والقرمه والقليه، باع المشويات. المطعم هنا. لا، هنا من تشوف الجام خانه نظيفة والمشويات هيك طالعه، فد شيء يعني top. top، مو؟ يعني top قلوب، كلش حلو. وين عنوانهم بالضبط؟ العنوان هو مدينة لودفيكس هافن ام راين. راح نخلي لكم الحساب الوصف مال، يعني بالوصف الحساب مال المطعم، تدخلون وتكتبون اي رسالة للمطعم وراح تشوفون هواي اكلات هم منزلينها بالحساب، وحياكم الله. راح تلقون حمودي بالحساب هو والاكل. كل شوي وسط حكيم، وسط حكيم. تحياتي لكم، وان شاء الله يا ربي وان شاء الله بالموفقيه، ويستاهل ابو المطعم. زوروه وكتبوا لي جوا اذا زرتوا المطعم وكان اكله طيب. تحياتي.